نمثلوها في دور صاحب الهلالية، نذكروا الشمس. Comme ça alors. Comme ça. Comme ça. Sur la table. Ok. Alors on laisse comme ça, chacun. Bon. اليوم تنظم مصلحة الرشيد يوم ندوة حول جراحة المفصل الاصطناعي للكتف. احنا قمنا في الفترة الصباحية بإجراء عمليات جراحية لتبديل مفصل الكتف مع بث مباشر في قاعة الاجتماعات، وين موجودين عدد كبير من الأطباء اللي جاوا باش يواكبوا الحدث. الأطباء اللي جاونا من جاوا من جميع أنحاء الجمهورية، من صفاقس، تونس، سوسة، القيروان، جرجيس. وفي الفترة المسائية باش نقوموا بمحاضرات حول الجديد في تقنيات هذه الجراحة، اللي هذه الجراحة تطورت جدا وأصبحت ذات نتائج طيبة. شكرا. الو، عسلامة. نعاودوها. باش دكتور مصطفى الفريخة، دكتور انعاش والتخدير، مدير عام مصلحة الرشيد. اليوم المصحة نظمت يوم علمي برنامجه تبديل مفصل الكتف، اللي هي تقنية جديدة، عملية جراحية ما فيهاش صعوبات كبيرة، وهذه داخلة في نطاق تعميم النوع هذه من العمليات، لأن وقت نقارنوها تغيير مفصل في الركبة مثلا، اللي هي عملية كثيرة جدا في بلادنا، لكن التقنية عملية الكتف تقنية جديدة. هي المفصل هو صنع فرنساوي، عمره سنتين، وأول مرة يدخل تونس. استدعينا فريق طبي من فرنسا باش يقوم بثلاثة عمليات جراحية اليوم. هذه يمثل الحصة الصباحية، يعني حصة تطبيقية، وفي المساء باش نقوموا بحصة نظرية نقدموا فيها طريقة وضع المفصل، وبعد باش نخدموها بالعلاج الطبيعي في هذه العملية، لأن العلاج الطبيعي في تغيير مفصل الكتف عنده دور كبير ياسر في نجاح هذه العملية. ونشكركم ياسر على هذه الاستضافة، وبارك الله فيك.